السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا عندنا مشاكل، وكلنا كل واحد مفكر ان مشكلته دي ملهاش حل، وان هو لوحده اللي مبتلى، وان مشكلته خلاص مش هتتحل. زهقان ومتضايق وزعلان، وعندك مشكلة كبيرة في بيتك مفكر ان انت الوحيد اللي مبتلى فيها مش عارف تتخطاها. فلوسك خلصت وحاسس ان خلاص وراك احتياجات كتير، فبالتالي حاسس بهم وغم تقيل على قلبك ومش قادر تتخطاه. عندك حاجة كبيرة قوي، أمنية عايزها من ربنا وحاسس إنها بعيدة عنك، مش قادر إن أنت تطولها. ربنا يعافينا. عندك ابن مبتلى بالإدمان، أو بنت عندك زوجك وأعز ماليكي توفى، ولا ابنك، ولا عندك حد من أولادك تعبان، عندك أنت نفسك مبتلى في مرض. أيا كان المشاكل، كلنا يا جماعة عندنا مشاكل، كلنا بلا استثناء. ربنا سبحانه وتعالى عدل، حتى في أوجاعنا وزعها بالعدل. الفكرة في قدرتنا على تحمل الوجع ده، ومش كلنا هنعرف نتحمله، ولا حتى اللي دارس هيعرف يطلع من مشكلته ازاي. انا نفسي كنت لسه بقول ان انا ببقى ممكن عندي مقدره ان انا اساعد حد، الا ان انا في مشكلتي ببقى قاعده عامله كده وعايزه نصيحه اي حد، ومستنيه حد يجي يكلمني ويحل لي المشكله، عشان مش ببقى عارفه احلها او اتخطاها، برغم ان نفس المشكله ممكن احلها لحد تاني. انما وقت الزعل كل واحد بيحس ان هي مشكلته اكبر مشكله في الدنيا، وخلاص الدنيا اتقفلت، وزهقان وزعلان ومش عارف اعمل ايه في مشاكلي اللي انا حاسس بيها، ومش انا لوحدي اللي فيها، مش عارف اتخطاها. انا بقى من خلال تجربه جايه اقول لك الحل، ازاي اقدر احل مشاكلي، احل مشاكل الناس. ايوه، ازاي اعرف احل مشاكلي، احل مشاكل الناس. ده الحل. الرسول عليه الصلاه والسلام قال ايه؟ عليه افضل الصلاه والسلام: من اعان الناس اعانه الله ورفع شأنه. تاني: من اعان الناس اعانه الله ورفع شأنه. وكنت قايله لكم قبل كده في كذا فيديو ان الحاجه اللي انت عايزها قوي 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 ومش عارف تعملها، اعملها انت. يعني فلوسك خلصت وعايز فلوس، تصدق باللي معاك فهيجيلك فلوس. عندك عملت حاجة. كلنا بنغلط، كلنا بنغلط، ومحدش كبير على الغلط، ومحدش يراهن نفسه على انه عمره ما هيعمل الغلطة دي فيشمت في حد غلطها. حد عمل غلطة والغلطة دي كارثة فخايف يتفضح فيها فعايز ربنا يستر عليه، استر على غيرك. عندك مشكلة ومحتاج حد يساعدك فيها، ساعد حد في حاجة شبهها، فيقوم ربنا يبعت لك اللي يساعدك. ده مش كلامي، من أعان الناس أعانه الله ورفع شأنه. بيتك ما فيهوش اكل والاكل خلص ولسه فاضل جزء في الشهر، من غداكي طلعي حالا اكلي حد جعان، فيقوم ربنا يبارك في رزق بيتك، وتلاقي كده من حيث لا تحتسبي ومن حيث لا تدري تلاجتك اتملت. ده كلام بجد والله، مش كلام فيديوهات. وانا على الفيديوهات وعلى الاستشارات النفسيه فممكن اقول لكم لا روحوا ال اي مصحه، او روحوا او ادلكوا على ناس، او ان انا لا يا جماعه كلموني. لا، انا من غير ما تحتاجوا لحد خالص بقول لكم: عندك مشكله ساعد الناس، كل ما يبقى عندك مشكله ساعد الناس. من اعان الناس اعانه الله. اعانه بقى في كل مشاكله، اعانه في الحزن اللي هو حاسس بيه، اعانه في ضيق الرزق اللي هو حاسس بيه، اعانه في مشكله عياله اللي هم مش عارفه عاملين ازاي. فمن اعان الناس اعانه الله ورفع شأنه، هيرفع من شأنك. كنت كاتبه بوست عندي على الصفحه بتاعتي في الفيسبوك عن الإنفاق من النفس. كنت كلمتكم قبل كده عن أجمل الصدقات إن أنت تتصدق بإطعام الطعام، وعن إن دي تجارة رابحة جدا مع ربنا سبحانه وتعالى، وقلنا قصص كتير فيها. وفي آخر مؤتمر ليا في مؤتمر السرطان اللي عملته هنا وعملته في القاهرة، كنت اتكلمت عن فايدة الصدقة، وإن أنت تتصدق، وإن ربنا سبحانه وتعالى أنت بتتاجر إزاي مع ربنا. بس بقى جيت اقول لكم في عندي على صفحه الفيس كنت منزله بوست عن ان انت تتصدق من نفسيتك. اتصدق من نفسيتي ازاي؟ يعني تعالى اقول لك ازاي. تبقى جواك اوجاع الدنيا وهموم الدنيا وزعل محدش يعرفه غير ربنا سبحانه وتعالى، ونفسيه صعبه جدا، وظلم انت حاسس بيه رهيب ومش عارف تحكيه لحد، وتيجي كده في وسط ده كله فيجي لك حد متعشم فيك خير،
أو مسميك بقى بهججة بقى، والّا مسميك إن أنت مفكّرك إن أنت على طول بتضحك، والّا وشّك بشوش على طول، ودي حاجة ربنا ينعم عليها كلّنا، إن وشّك دايمًا يبقى بشوش مش كشري والناس تقفل من وشّك. فطبعًا الناس مش عارفة اللي جواك، فييجوا يقولوا لك مثلًا أنا عندي المشكلة الفلانية وأنا زهقان من كده، فتبتسم في وشه وأنت الدنيا ضارباك جزمة قديمة وعندك مشكلة مش بتنيّمك، أو وقع عليك ظلم واجعك جدًا، فتيجي تبتسم في وشه كده وتسمعه وتحاول جاهد إن أنت تحل له مشكلته. من أعان الناس أعانه الله ورفع شأنه، فيقوم ربنا سبحانه وتعالى يوكّل لك اللي يحل لك مشكلتك. طب بس أنا مش عندي القدرة إن أنا أحل مشكلة غيري، تعالَ أقول لك إن اللي جالك موجوع ده حتى لو أنت ما حلتلوش مشكلته، فطبطبتك عليه هو مشى ونُص مشاكله اتحلت. إنك شاركت معاه الألم والوجع اللي هو حاسس بيه، شاركت معاه الزعل اللي هو حاسس بيه. فمش لازم تحل له مشكلته، بس مجرد إنك شاركت وجعه، إنك بس سمعته، بس سمعته، فأنت مشيت في قضاء حاجته. ممكن بقى تطمن عليه عملت إيه في كذا، إنك بس مسحت دموعه وقلت له ما تزعلش وكلنا مشاكل. طب والله كذا، طب تعالَ نفكر، طب تعالَ نوسّع، ما نبصش بس جوه الدايرة، تعالَ نبص برّه، ندوّر برّه الصندوق، طب ما هو مش كذا، والراحة عليه، فيقوم ربنا سبحانه وتعالى يحل لك مشكلتك. سيدنا عمر بن الخطاب كان عارف ده كويس أوي، وكان بيسعى لقضاء حاجة الناس رغم كل مشاكله اللي كان هو بيها، رغم الفتوحات اللي كان بيفتحها، رغم جيش بيقود، رغم ورغم ورغم، إلا إنه كل يوم في ساعة كان بيطلع برّه بيته ويروح مكان مش عارفينه. أبو طلحة الأنصاري متغاظ ومتضايق وعايز يعرف هو بيروح فين، فمشي وراه وفضل يتتبعه، رايح وراه، رايح وراه، لحد ما عرف إنه كل شوية بيروح، خبط على البيت اللي بيروحه بعد ما مشى هو منه، ولقى امرأة عجوز، فقال لها، وكانت كفيفة، والله أعلم، يعني كانت كفيفة والّا لأ، بس ال القصة اللي دَوّرت عليها في كذا حاجة كانت كفيفة. فقال لها بيدخل يعمل إيه؟ فقالت له أنا مش عارفة يا ابني، ده هو بييجي ينضّف ويجيب لي الأكل ويحط لي الأكل ويدّيني علاجي ويمشي، بس أنا ما أعرفش مين ده. فعرف أبو طلحة الأنصاري وأدرك إن سيدنا عمر بن الخطاب كان يعي تمامًا إن عشان ربنا يعينه على المهمة الصعبة اللي هو ماسكها، وعلى قضاء حوائج المسلمين، وعلى شؤون الدولة الصعبة، وعلى الفتوحات اللي كان دايمًا بينتصر فيها، إن هو لازم يعين الناس، فعرف إن مش هيُعان إلا لو اتعان. فكان فَهم إنك لازم تساعد حد عشان ربنا يساعدك في المشاكل الكتير اللي عندك. مش لازم تبقى أنت على دراية علمية وثقافة عشان تعرف تساعد حد، إنما أنت ممكن تسمعه، ممكن تضحك في وشه، ممكن تقول له والله بسيطة وهتتحل، قادر تساعده ماديًا، قادر تروح معاه وتحل له مشكلته، برغم إنك عندك مشاكل وبتنام معيط وموجوع وجع الدنيا والآخرة، إلا إن أنا رايح معاك عشان أطبطب عليك عشان أحل لك مشكلتك بس. ودي أهم حتة في اللي باقوله ده كله، قدرت تسمع مشاكل غيرك. الدكتورة اللي كانت بتدرس لنا صحة نفسية، كانت دايمًا بتقول إن إحنا نقسم قسم إن إحنا نحافظ على أسرار العملاء أو المرضى يعني نفسيًا، أو اللي عنده مشكلة يعني مش مرضى نفسيًا. ففهمت أوي وأدركت يعني إيه أنت لازم تحافظ على سر اللي قدامك. ليه أحافظ على سر اللي قدامك؟ أصل اللي جالك المشكلة ده هو مش هو، وإحنا في مشاكلنا بنبقى مش إحنا اللي بنتكلم، بنبقى موجوعين. زي ما في واحدة كده تبقى زعلانة ومتضايقة وعمالة تشتم، ودي عملت وخلت، ولا ده عمل وخلى وابن 60 و70، ولا أنا عايزة قدرتِ تسمعي؟ اوعي تقولي السر اللي اتقالك، وتاخدي في وقت غضب اللي قدامك وزعله فتقوليه عشان تبقي دكتورة مشهورة بقى وشاطرة، فتقولي فلان الفلاني اللي حليت مشكلته اللي كان عنده كذا وكذا، فضحتي. اوعوا خيانة المجلس، إن يبقى حد باعت لك شات أو بيحكي لك مشكلة فأنت قررت تساعده، فتثبت ده، بصوا أنا كان عندي المشكلة الفلانية، بصوا الشات أهو. خيانة مجلس، محدش قال لك سجل ولا ابعت شات. خليك قد مسؤولية إنك تحل مشاكل الناس.